السلام عليكم متتبعي قناة معلومات فلاحية. اليوم في فيديو جديد ان شاء الله غنتكلموا على ال bassin. ال bassin ولا الدوش ديال الخرفان. اللي بغى الخرفان ديالو يتنقى وسميتو ينقيهم من الطفيليات الخارجية ويدوش لهم، تيكونوا تنقيين في العيد مزيان، مكيبقاش فيهم الكراد، مكيبقاش فيهم برغوث، بزاف د الحوايج. كما كتشوفوا جينا الجنب ديال الكوري، خدينا هاد المنطقة هادي، درنا في الاول هنا واحد ال bassin صغير كما كتشوفوا، ماشي bassin وانما تيمروا فيه برجليهم باش نديرهم الماء والحديده الزرقاء باش désinfectant مزيان. من بعد ما غيدوزو هنايا غيطلعوا باش يوليو يهبطوا هنا، غيكون ال bassin ديالنا مبني العبارات، يكون الطول ديالو 1.20 متر والعرض يكون 90 سنتيم. هنا كتشوفوها هو ال bassin ديالنا كمل ولا واجد باش اننا نعمروه بالماء وندوزو فيه الخرفان ديالنا. هادو كما قلت لكم هاد جوج اللي في التالي هنايا على وديت ال pied-de-lièvre، على وديت الرجلين، وهاد ال partie التالية على ود الميزان. فالخروف غيولي يتعبر من هاد الجهة، يدوز هنا على رجليه، ومن بعد غيدخل ال bassin باش يدوش. غادي نديرو واحد في الاول ما يبغوش يدوزو لكم، من الاحسن دوزوهم في ال bassin مازال خاوي بالماء. هنا دوزناهم في ال bassin مازال خاوي بالماء باش يولفوا شي شوية ويعرفوا. وضح. الشرطة. سير سير. غطس غطس مزيان، غطس براسو، غطس غطس هاكا، غطس هذا، غطس غطس، برك عليه، برك. سير.